السلام عليكم. الوغ كيما تشوفوا اليوم وكيما شفتوا في الاول، اليوم غنديروا ريفيو على الاوريمو تيمبو دبليو 2. هاد الساعه هذه انا خديتها دابا اكثر من 3 سيمانات وانا كنجرب فيها، وغنعاود معكم الانبوكسين اللي ديجا درتو. دونك البوكس كيف تشوفوا كتجي في هاد الشكل هذا، عندك المعلومات كاملين هنايا. الوغ هاد الساعه هذه كتحسب لكم الكالوري، عندها فول تاتش سكرين كما غتشوفوا من بعد، الاكران كلها تكتيل، عندكم نوتيفيكاسيون، عندكم تتحسب الخطوات ديالكم، الكرونومتر، مقاومه للماء ولكن غير اي بي 67 اللي هي اي بي 67، كتعني بانه الساعه يمكن لها تقاوم الماء، يعني رشات الماء الغرق ديال 1 متر، ماشي الماء سخون مثلا تقدر تدوش بها الا كان الماء بارد. دونك عندك دقات القلب فيها 24 بروغرام ديال لونطرينمون، كتحسب لك لو سومي ديالك للنعاس، ويمكن لك تحكم في الموسيقى. دونك البوكس كتجي على هذا الشكل، ديزاين واعر. في وسط البوكس كنلقاو الساعه. الوغ مع الساعه كيجينا الشارجر ديالها اللي على هذا الشكل، شكل انيق، كيتحل بهذا الشكل هذا. فوالا الكتيب ديالها بيان ديطايي مشروح. فوالا هادشي اللي كيجي مع الساعه. دونك غنرجعوا للساعه ونهضروا عليها. دونك الساعه كتجي بروتيجي في الاول بهذا التيكي هذا، تتبرك عليها واحد 5 ثواني تقريبا حتى 6 ثواني كتشعل. دونك الساعه كيف تشوفوا تاكتيل، غنزيدو لها الضوء باش تشوفوها مزيان. دونك واضحه. دونك هاد الساعه هذه تاتش واحد كتقدر تطلع ليكرون. عندك هنايا لو شوا ديال لي زيكرون، تقدر تختار ليكرون اللي بغيتي. دونك هذا اللي كيجي فيها في ستيكرز. انايا عجبني هذا، كلكم تختاروهم في لابليكاسيون ديالها. دونك عندك كتحسب لك شحال الخطوات اللي درتي، المسافه بالكيلومتر، وحتى السعرات الحراريه اللي حرقتي. داكوغ عندك هنايا ضربات القلب. دونك غنلبسوها باش تشوفوا بانها كتعطي ضربات القلب. تشوفوا هنايا كاين واحد ديتيكتور هو اللي غيعطيك ضربات القلب. دونك سمحوا لي. فوالا دونك الساعه كتجي انيقه في اليد، وهنايا غتحسب لينا ضربات القلب. دونك كتاخد واحد شويه تبدا تعطيك ضربات القلب مباشره. دونك عندك لي سيستيم دونطرينمون، ركوب الدراجه، السباحه، القفز بالحبل، البادمنتون، التنس، بين بون، كلشي لي سبور. كاين 24 سبور اللي تقدر اكتيفي السبور ديالك وتبداه. مثلا انت كنتي من الناس اللي كيلعبوا باغ اكزومبل جيمناستيك، البروغرام كيتلونسا بحال هكا. سي بون بروغرام ساهل تيبدا هكا، مي كتسالي تضغط على هاد البوطون وتدير ستوب. اوكي من غير هادشي كيعطيك حاله الطقس. دونك خصو دائما تكون كونيكتي مع التليفون بالبلوتوث. من غير حاله الطقس عندك النوتيفيكاسيون، عندك تتحكم في الموسيقى، عندك الكرونومتر، وقف عاود ازيرو. دونك ترجع من هنا، عندك تقلب على التليفون ديالك ملي تكون مكونيكتي بالتليفون. دونك ساهل تتورك على هنايا تيصوني التليفون. كلشي غنشوفوه من بعد. ترجع بهاد الطريقه هذه. دونك السيستم عندك لي زانفورماسيون ديال الساعه، عندك الا بغيتي ترو ديماريها، عندك الا بغيتي تطفيها، وعندك الاضاءه كتنقصها. كاين 4 المستويات، انا كنفضل نخليها في المستوى 25 واضحه كتبان بالنسبه ليا انايا.
كيف مكتوب في البواطة عندك اب تو 20 يوم ديال الشارج. دونك كتشوفوا هنايا باتري، هي اب تو 20 يوم ديال الشارج، يعني تقدر توصل ل 20 يوم ديال لوطونومي الا استعملتي المواصفات الضعيفه فيها. الساعه الا جينا نهضروا على الثمن، فالثمن جد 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 مناسب، 500 درهم ساعه سمارت بهذه الطريقه هذه وبهذه الاناقه هذه. وهنايا راه ميطال ماشي بلاستيك، دونك كتاخد ساعه اللي هي دو كاليتي. حاجه واحده اخرى نقدروا نشوفوها هي اننا نشوفوا مثلا لابليكاسيون ديال الساعه. الوغ عندك هنايا جوي وير 2، هذه هي لابليكاسيون د الساعه. تتشوفوا هنايا بانه الساعه راها كونيكتي، هاد العلامه اللي حدا الباتري كتعني بانها، اسمحوا لي، العلامه اللي حدا الباتري كتعنيها بانها كونيكتي. دونك هنا في لابليكاسيون عندكم لو سومي ديالكم، دقه القلب، المسافه اللي ضربتيوه، عندكم هنا لي زونطرينمون، عندك هنايا تقدر تبدل الوجوه ديال الساعه. فوالا انا اغلبيه كنستعمل هادو ديجا عندي، مي فاسيلمون كاينين بزاف الاشكال تقدر تختارهم، كاين لو شوا، اختار لو ستيل اللي بغيتي. سينو عندك يمكنلك تبيرسوناليزيها كيف ما بغيتي، تحط التصويره ديالك فيها اكسيتيرا. كاين لالاغم، تتاكتيفي لالاغم اللي بغيتي. كاين بزاف د الحاجات اللي تقدروا تكتشفوهم في الساعه. دونك نوتيفيكاسيون ديال لابيل، الا عيط لك شي واحد حتى هي كاينه، تتاكتيفيها تيطلع لك الرقم ديال المتصل. دونك هنايا تطلع لكم الشارج ديالها. الوغ اوريمو تيمبو دبليو 2 52 في الشارج. مي غنقلبوا الساعه القاوها نفس البورسونتاج كاين حتى في الساعه. دونك بريسيز، هادشي اللي نقدر نقول لكم. الساعه اللي تستاهل الثمن اللي مطلوب فيها 500 درهم، كيبقى ثمن جد مناسب بهاد المواصفات هادو. دونك نتمنى نكون فدتكم في الفيديو القصير على الساعه ديال اوريمو دبليو 2 اللي الثمن ديالها 500 درهم وكتوصل حتى ل 20 يوم في الشارج، مقاومه للماء او رذاذ الماء. هادشي اللي كاين. شكرا.